فيه اللي يحبه قلبكم. يلا من قبل بتجيني قبل يعني مباشر على مدن عاشر. تحياتي واشواق، ارفع راسك انت عراقي، تدفع الكر ولا تفكر بالباقي. هاي حركه من الحركات ويجي قبل التدخين. شو تقول ابو حنين؟ ايه. واذا واحد يسال عن نتيجه مال ابو خديجه على طريق الحويجه انزرف بريجه، تيها طريجه شدوا له عليجه قبت حريجه ما اعرف صديجه جت بهيجه جابت لك ليجه بالعيد ام التمر ام السمسم والحلقوم تقعد بعد ما تقوم تسقط بالعلوم فدول هسه العوم. المهم وهاي العضله المفضله هاي شوف هاي يعني بصمه. احسنت. نعم. اننا نشكر جميع المتظاهرين ونشكر وجودكم ونبارك جهودكم في هذه المظاهرات السلميه. اننا تيار عريض وواسع ومنفتح ولا ندخل في ممرات ضيقه. نحن ندعم مشروع المرأة العراقية، هذه المرأة التي ضحت وما زالت تضحي، انها كتلة من الحنان بل هي قارورة ويجب الحفاظ على هذا. اسمك؟ شو اسوي؟ العالم تعرفه. لا انا معروف. شو اسمك؟ الرصافي. مقلد عمار الحكيم. ابو عباس حبيبي في دول هالراس. تحيه لابو عباس. احسن. حيو يلا صفقه. شكرا لكم، شكرا لك ابو عباس.